سلام سلام حبوبات، السلام عليكم، مرحبا بكم مع مطبخ سلمى نسرين. اليوم جينا نشاركو معكم هذا الفيديو. قبل ما نبداو نصلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام ونقولوا بسم الله. عندكم وصفة الوريدات يا بنات اللي راهي دايرة حالة في المواقع التواصل، كما راك تشوفوا راهي tendance هذه الوريدات au chocolat. عندكم le moule، شريت هذاك le moule transparent، وعندكم شوكولا، انا شريت شوكولا دادا بالحليب. كما راكم تشوفوا شوكولا دادا بالحليب. عندكم le moule هذا transparent، شريتو غير ب10,000 يا بنات، وهو يدير يا 10,000 يا 7,000، يعني ماشي غالي. عندكم le nacré هذا شريتو ب50,000. عندكم الغراء يا بنات، غراء غذائي، ومن بعد نقول لكم واش نديرو به هذا. عندنا عقاش التزيين اختياري، يعني مقادير بسيطة يا بنات، بسيطة جدا، يعني نسحقو غير الشوكولا و le moule هذاك ونبداو. عندكم هذه المرحلة نبداو شوكولا، نقطعوها قطع صغيرة يا بنات باش تسهلنا، يعني تسهلنا ندوبوها فوق حمام مائي كما راك تشوفوا. عندكم الطبيسي ما يقيش الماء باش ما تحرق لكمش الشوكولا يا بنات، يعني استعملت نصف la boîte هذيك. كما راك تشوفوا فوق حمام مائي ندوبوا الشوكولا، شوفوا كيفاش دابت، وما نزيدوا لها حتى اضافه يا بنات، ما نزيدوا لها ني زيت ني حليب، نحطوها نخدموا بها هكذاك. نعمروا الوريدات تاعنا في ال moule. كما راك تشوفوا في الفيديو يا بنات، يعني سهلة الاستعمال وبسيطة، جربوها يا بنات على ضمانتي، يعني تخرج ما شاء الله. كما راك تشوفوا نكملوا نعمروا كاع هذوك الوريدات، نخبطوهم شوية كما راك تشوفوا في الفيديو، نحطوها في الثلاجة يا بنات. شوف كي خرجناها من الثلاجة، يعني ما شاء الله. شوفي الوردة، نستعملوها في الحلويات، تزيين الحلويات تاعنا، الصابلي، يعني راهي tendance، يعني نسحقوهم في المناسبات، الخطوبات، المهيبات، استعملوا ال nacré. دوكا هذا هو le glitter، يدير 30,000، وكاين تاع 10,000. انا استعملت تاع 10,000، زدت له شوية هذاك الغيرة وشبحت به، زينت به الوريدات تاعنا كما راك تشوفوا. ونلصقوا هذاك العقاش، قلنا العقاش اختياري، كل وحده كيف تحب تزين. راك تشوفوا le nacré، هذاك nacré تاع 50,000، يعني ما شاء الله يخدم ويشد لكم. واش نقول لكم؟ نقول لكم فرجه ممتعة، وما تنساونيش les commentaires les j'aime يا بنات. تلاقوا بفيديو اخر ان شاء الله. سلام سلام.